السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله سبحانه وتعالى انكم تكونوا مزيانين وعواشر مبروكه بمناسبه هذا الشهر الفضيل، وان شاء الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله يعني نحققوا فيه داك يعني العباده الخالصه، وبنادم اللي ما كانش كيصلي واللي كيصلي، اللي ما كانش كيصوم واللي كيصوم، اللي كان كيكذب يولي ما كيكذبش الى غير ذلك. يعني هذا شهر مقدس عند الله سبحانه وتعالى، فنتمناو مننا حنايا يعني حنا نعطيوه الحق ديالو باش ان شاء الله الرحمن الرحيم هادشي اللي غادي يرجع، يعني غادي يرجع بالنفع لينا حنا، يعني ماشي غادي يرجع بالنفع لله سبحانه وتعالى، لاننا حنايا لا نسمن ولا نغني من الوجود الالهي، ولكن كيبقى شهر يعني كيعطيه لنا الله سبحانه وتعالى باش نحسنوا منه، يعني في داكشي اللي كانت يعني في الحوايج اللي كانت عندنا فيهم خايبين. المهم الموضوع ماشي هو هذا موضوع فقهي عنده الناس ديالو. بالنسبه للناس اللي كاينين في اسبانيا، يعني هذوك الناس اللي هزوا بريمير ريزيدنسيا تيمبورال، يعني هزوا اول مره كيهزوا الريزيدنسيا تيمبورال ديال عام. حنا كنعرفوا بان القانون ديال اسبانيا شنو فيه ملي كيعطيوك الاوراق كيعطيوك المره الاولى عام، والمره الثانيه كيعطيوك عامين، والمره الثالثه كيعطيوك 3 سنين، اولا كيعطيوك عام في عامين في عامين، من بعد عاوتاني كدوز ل5 سنين بيرمانينتي. خصكم تعرفوا المهم هادشي هذا كيبقى على حساب، كاين بزاف ديال الشروط. كاين اللي كيهز عام عامين ديريكتومون كيهز 5 سنين، كاين اللي كيهز عام في عام في عامين في عامين في 3 سنين عاد في 5 سنين. كتبقى على حساب كل، يعني على حساب كل بروفينسيا. علاش على حساب كل بروفينسيا؟ وعلى حساب عاوتاني يعني حتى الشروط ديالك نتايا. بطبيعه الحال ملي كتكون عندك عام وغادي تمشي تبدل الوراق ديالك، ملي كتبدلهم بواحد الكونطراتو فيخو واحد النومينات اللي هما طالعين، فديريكتومون يعني كيكون عندك الحظوظ انك تحصل على بيرمانينتي دغيا. وهذاك الناس اللي كيدفع، هذوك الاخرين اللي كيدفعوا بالشوماج او لا المهم ايودا او لا ما خدامش، فهذوك بطبيعه الحال دائما كتبقى عندهم داك الاقامه المؤقته، يعني ريزيدنسيا تيمبورال. هنايا خصكم تعرفوا بان الكونطراتو دي تراباخو والنومينات كيلعبوا واحد الدور مهم، يعني باش دغيا نتايا تاخذ الريزيدنسيا بيرمانينتي. بزاف من واحد كيقول لك بيرمانينتي راه خصني نبقى 5 سنين ناخذ بيرمانينتي، راه كاين اللي باقي 6 سنين، كاين اللي بقى 7 سنين ما خداوش بيرمانينتي. دائما عندهم تيمبورال تيمبورال تيمبورال. خصنا نعرفوا بعدا اشنا هي الريزيدنسيا تيمبورال. الريزيدنسيا تيمبورال هي الريزيدنسيا مؤقته، هي اقامه مؤقته، يعني عندك واحد الاقامه مؤقته. هاد الاقامه المؤقته علاش كيعطيها لك؟ علاش كتعطيها لك السلطات الاسبانيه؟ كتعطيها لك السلطات الاسبانيه باش انت تنوض تخدم، يعني باش نتايا تنوض تخدم وتكون عندك نومينات، يعني يكونوا عندك نومينات وخدمه يعني طويله المدى. كيفاش يعني بعيده المدى؟ يعني خدمه تكون دائما خدام. نقولوا حنايا ماشي غادي نقول انا كونطراتو فيخو، ولكن على الاقل تكون نتايا دائما خدام. هما ما كيعطيوكش الاوراق باش نتايا تبقى جالس، او لا تمشي لاسيستانسيا سوسيال تطلب لهم ايودا، او لا تمشي للشوماج تاخذ لهم يعني تاكل البارو. بالفعل البارو ديالك، ولكن هما الهدف انهم يعطيوك الاوراق. راه ماشي يعطيوك الاوراق باش عاوتاني يوحلوا فيك، راه عطاوك الاوراق باش نتايا تنوض تخدم على راسك. اذا هنايا ملي كتكون عندكم بطبيعه الحال ملي كتهزوا داك الاقامه ديال العام، اذا هنا غادي نبدا في الموضوع ديالي. كاينين الناس بطبيعه الحال هذوك اللي عاد هزوا الوريقات ديال العام، شنو كيدير؟ صافي كيهز الريزيدنسيا تيمبورال بريميرانيو، عنده عام صافي كيقول انا عندي الوراق في اسبانيا، يعني انا عندي الوراق. كاين اللي كيخرج اسبانيا، كاين اللي كيمشي لفرنسا، كاين اللي كيطلع لالمان، كاين اللي كيخرج، المهم كيخرج من اسبانيا كيمشي لدوله اخرى بطبيعه الحال باش يخدم. علاش؟ لان اسبانيا كما كنعرفوا ما فيهاش خدمه بزاف. فهنا شنو كيدير؟ يعني كيقول في عقله بانني انا صافي انا عندي الوراق، غادي نمشي نخدم في فرنسا، والاوراق ديالي ملي غادي يكمل عليهم العام بطبيعه الحال غادي نجي نبدلهم والى اخره. يعني حتى صافي يعني هو دار الاوراق ديفينيتيفمون في اسبانيا، يعني ما كاينش شي واحد اللي غادي يحيد ليه داك الاوراق. اذا هو غادي يقدر يمشي في اي بلاد بطبيعه الحال كاينه في الاتحاد الاوروبي وغادي يخدم. فداك الورقات اللي ديال اسبانيا كيبقاو يعني كيبقاو المهم عنده اوراق ديال دوله في الاتحاد الاوروبي، واخا يمشي للمغرب راه غادي يقدر يرجع. يعني كيبقى غير يعني كيستيون ديال الحدود، يعني انا عندي الورقات ديالي الحمد لله نمشي فين ما بغيت نخدم. وهذا هو اكبر غلط، هذا هو اكبر غلط كيديروا الناس. هذا هو اكبر، ماشي غير اكبر، هذا حنا كما كنقولوا اللي زرب تعطل، اللي زرب تعطل. وبزاف د الحوايج كنديروهم ما كنفهموهمش، يعني ما كنفهموش المخاطر ديالهم. ومن بعد منين كنطيحوا في داك يعني منين كنطيحوا في الشيء،
يعني ملي كنطيحوا في الغلط كندموا، وحيث لا ينفع الندم، لان صافي داك طاحت الفاس في الراس، اذا ما بقى لك ما تندم. المشكل هاد الناس هادو خصكم تعرفوا بعدا مني كتعطيك اسبانيا تيمبورال اونانيو. اشنا هي تيمبورال اونانيو؟ الريزيدنسيا تيمبورال اونانيو كتعطيك اقامه مؤقته فيها عام، باش نتايا كما قلت لكم انا باش انت تنوض تخدم، يعني تنوض تخدم وتحاول تحسن من الوضعيه ديالك. مني كتكمل عليك العام، يعني مني كملت عليك العام ونتايا غادي تمشي تدفع عاوتاني الوريقات ديالك، دير رينوفاسيون باش يعطيوك عاوتاني تيمبورال ديال عامين. هاد الرينوفاسيون اللي انت كتدفع ليه راه ماشي 100% غادي يعطيوك الوراق، راه ماشي 100% غادي يعطيوك الوراق، يعني الوراق يقدروا ما يعطيوهملكش. اذا ماشي انا دفعت يعني كملت عام في اسبانيا من بعد انا غادي ندفع غادي ندفع الرينوفاسيون غادي يعطيوني الريزيدنسيا ديال 2 انيوس. هذه راه ما كايناش، راه على حساب شنو دفعتي ليهم في الدوسي، على حساب انت شنو دفعتي لهم في الدوسي. بطبيعه الحال الا كانت عندك عام وجيتي نتايا دفعتي، يعني منين ساليتي داك العام مشيتي دفعتي الرينوفاسيون ديالك ما خدام ما ردام، راه احتمال انهم يحيدوا لك الوراق. او لا مشيتي دفعتي لهم بايوده، احتمال انهم يحيدوا لك الوراق. حتى الا مشيتي دفعتي لهم بالشوماج ما غاديش يحيدوا لك الوراق، ولكن ما غاديش يردوا عليك دغيا، يعني الريسبوستا فافورابلي او لا ديفافورابلي ما غاديش يردوها عليك دغيا، غادي يتسناو حتى يتقضى لك الشوماج، يعني حتى يتقضى لك البارو. حنا كنعرفوا البارو في اسبانيا يعني خصك تخدم عام باش تاخذ 4 شهور، ماشي في الفلاحه ما فيهاش بارو. يعني انا كنقول لك في الاندستريال في الصناعه، الا خدمتي في شي فابريكا ولا في البنيه ولا في شي حاجه خدمتي عام عندك 4 شهور ديال الشوماج. اذا هنايا الغوبرنو عارف انت ملي غادي تمشي تدفع، فالغوبرنو بطبيعه الحال كيطلب لك الوراق اللي غادي تدفع بهم، يعني مثلا الرينوفاسيون ديالك. اذا انت ملي كتدفع لهم بانك شوماج فهما عارفين شحال عندك ديال الشوماج، لانك كتكون جبتي واحد لاتيستاسيون من بول امبلوا، واحد الشهاده من مكتب الشغل كتجيبها كيكون فيه مكتوب شحال فيه ديال الشوماج. اذا هنايا الغوبرنو اللي انت دفعتي ليه الوراق ديالك ما غاديش يرد عليك دغيا، غادي تسنى حتى تقضى داك المده ديال الشوماج، يعني حتى تقضى داك المده ديال البارو، ومن بعد غادي يشوف شنو عندك، واش انت نطي تخدم او لا بقيتي غير جالس. الا بقيتي غير جالس راه احتمال انهم يردوا لك المرفوض، اذا احتمال انهم يردوا لك المرفوض. وإلا نطي تخدم فبطبيعه الحال يقدروا، يعني على حساب هذاك الشخص اللي كاين في الغوبرنو، على حساب هذاك الشخص اللي كيتريتي لك الدوسي ديالك، يقدر يدير لك واحد بتيت كونترول، يعني كونتروليك. غادي تجيك واحد البرا الدار، غادي تجيك واحد البرا شنو فيها جيب لنا النومينات ديالك، جيب لنا النومينات، يعني لا سيتوياسيون بروفيسيونيل ديالك، لا سيتوياسيون يعني واش نتايا كتدخل فلوس او لا ما كتدخل والو. علاش؟ لان كما قلت لكم داك الريزيدنسيا تيمبورال ديال اونانيو راه ما تعولوش عليها بزاف، راه يقدروا يحيدوها لكم في اي، يعني منين تكمل نتايا منين تكمل داك العام ديالك تمشي كتجري الغوبرنو باش دير رينوفاسيون، راه يقدروا يحيدوها لك في اي وقت الا ما كانش عندك مداخل وخدمه صحيحه. يعني ماشي تمشي تدفعها لهم، حاولوا من الاحسن. الشوماج ما تدفعوش به، البارو ما تدفعوش به، ايودا ما تدفعوش بها، انا ما خدامش ما ندفعش بها. خصكم تخدموا، خصكم تدفعوا بكونطراتو دي طراباخو، خصك تكون الطا في سيغوريداد سوسيال ويكون عندك النومينات. راه الا ما كانش عندك هذا الشيء هذا يعني في اي لحظه يقدروا داك الوراق يتحيدوا لك، وها انت عاوتاني غادي تنوض عاوتاني ما الاول تجري على الورقات ديالك، يعني غادي ترجع لذاك الايامات ديال الحرقه اللي كنتمناو ان شاء الله الرحمن الرحيم ان كاع الحراقه اللي كاينين دابا في اسبانيا فان شاء الله يقدوا الورقات ديالهم. وكما كنقول لكم دائما راه حتى حنا كنا حراقه وقدينا الورقات ديالنا، فحتى نتوما ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى غادي تقدوا الورقات ديالكم وغادي تحسنوا الوضعيه ديالكم. ولكن الانسان ما يبقاش يعني الاغلاط يديرها بيديه وفي الاخر غادي يندم عليها. اذا كما قلت لكم هنايا من الاحسن ملي غادي تجي تدفع الوراق ديالك دفعها وانتيا الطا. اذا منين تجي تدفع الرينوفاسيون ديال بريمير انيو خص تكون عندك كونطراتو دو طراباخو وتكون الطا في السيغوريداد سوسيال وتكون خدام عندك النومينات، وغادي تبقى خدام عندك النومينات حتى يخرج لك المقبول. هنا خصكم تعرفوا بان اي واحد عنده الريزيدنسيا تيمبورال ديال الريزيدنسيا تيمبورال كيما بغات تكون اون انيو ولا 2 انيوس ولا 3 انيوس، كيما بغات تكون يا اما ديال عام او لا ديال عامين او لا ديال 3 سنين. اللي عنده الريزيدنسيا تيمبورال دائما منين يبقى يجي يدير رينوفاسيون فمن الاحسن يدير رينوفاسيون هو خدام،
يعني ما ديروش الرينوفاسيون وانتم ما خدامينش. من الاحسن تكون عندكم كونطراتو يطربخوا ويكون عندكم نومينات صحاح. ما تجيبوا لهمش النومينات فيها 600 اورو ولا 700 ولا 800. على الاقل النومينات تكون فيها السميك. على الاقل النومينا الا كنتي عايش بوحدك بطبيعه الحال يكون فيها السميك. اما الا كنتي عايش مع وليداتك وعايش مع الاخر فبطبيعه الحال النومينا خصها تكون زايده واحد شويه، اذا تكون من فوق السميك. علاش؟ لان الغوبيرنو اللي نتايا غادي تدفع فيه خصو يشوف بانه عندك مداخل يعني كافيه باش تعيش نتايا. بالعربيه ما خصكش تمشي تطلب لهم مساعده. بالعربيه هما من الغرض ديالهم ما خصهمش يعطيوك الوراق باش نتايا تمشي لاسيستانسيا سوسيال يعني تطلب لهم ايودا. هنايا راه ما كيعطيوكش الوراق باش يوحلوا فيك، راه كيعطيوك الوراق باش تنوض تحرك وتحرك لهم الاقتصاد ديال الدوله. اذا هنايا باش نكونوا واضحين، بزاف ديال الناس اللي كيهزوا الوريقات ديالهم ديال العام كيخرجوا من اسبانيا، يعني كيخرج وكيقول انا كنخلص السيغورو ديالي، يعني انا السيغورو ديالي راني كنخلصو، السيغورو ديال الفلاحه راه كيخلصو. فمني غادي يكمل العام بطبيعه الحال غادي يجي وغادي يدير الرينوفاسيون ديالو. علاش؟ لان عنده السيغورو ديال الفلاحه. خصكم تعرفوا واحد القضيه، عرفوها مزيان. السيغورو ديال الفلاحه كما قلت لكم راه غير كتضيعوا فيه الوقت وكتضيعوا فيه حتى المستقبل ديالكم. علاش؟ لان ما فيش لا غوتريت مزيانه اصلا، يمكن ما فيش لا غوتريت كاع، ما فيه وما فيش الشوماج. اسبانيا ما فيش الشوماج وما فيش لا غوتريت، يعني ملي غادي توصل لاج ديال لا غوتريت غادي يعطيك غير واحد المينيموم وصافي، غير في سبيل الله. علاش؟ لان الفلاحه ما فيها والو. ومني كتجي كتدفعوا الوريقات ديالكم عاوتاني، مني كيشوف يعني دائما غير الفلاحه راه السيغورو ديال الفلاحه خص تكون مع النومينا. راه ماشي غادي تقول انا غادي ندير الطا في السيغوريتي سوسيال، انا كنخلص الكوتيزاسيون يعني كتخلص السيغورو سوسيال، انا داير راسي الطا، ولكن فين راه النومينا؟ راه الطا خصها النومينا بطبيعه الحال. الا كنتي انت كتخلص غير الطا باش تكون الطا، ولكن داك الساعه شكون غادي يعطيك النومينا؟ حتى واحد. اذا هنايا كتعرض النفس ديالك، كتعرض الحاله ديالك انك ملي غادي تدفع الرينوفاسيون غادي يحيدوا لك الوراق. النصيحه اللي كنقول لاي واحد، عطاوك الوراق ديال العام وشد الارض، بقى في اسبانيا، خدام مزيان. وما تنساوش واحد القضيه، الا نتايا دفعتي على حساب الفلاحه فخصك عام تخدمها في الفلاحه، ولا نتايا عطاوها لك في البني فخصك عاوتاني تخدم في البني. ماشي نتايا عطاوها لك في الفلاحه تشد الوراق ديال العام صافي انت شديتيهم، خدمتي 3 شهور في الفلاحه ومشيتي كتجري خدمتي في البني. لا، هذه ما دايزاش. من الاحسن الا خدمتي، هما كيقولوا يعني كاين واحد القانون كيقول انك خصك تخدم 6 شهور في نفس البري كونطراتو اللي دفعتيها في الاول اللي هزيتي بها الوراق. 6 شهور، ومنين تكمل 6 شهور كتمشي عند الغوبيرنو اللي عطاك الوراق، كتمشي عند الغوبيرنو كتقول لهم بانني انا باغي نبدل الخدمه، يعني ما بغيتش نبقى غير في الفلاحه. باش كيديروا لك شنو كيديروا لك الموديفيكاسيون في التراخيطه تيمبورال ديالك. كيديروا ليها ماشي التراخيطه هي اللي كيديروا لك موديفيكاسيون عندهم هما، يعني في لي زارشيف ديالهم، يعني كيبقى عندهم داكشي في البيرو. علاش؟ لانك نتايا اونروجيستري عندهم بانك نتايا غادي تخدم في الفلاحه، يعني داك البري كونطراتو اللي هزيتي عليها الوراق المره الاولى فانتايا كتعاهد ليهم، والباترون ديالك كيتعاهد ليهم بان هذا السيد هذا الا عطيتوه الوراق غادي يخدم عندي. كاينين بزاف من الناس عاوتاني ملي كيهزوا الوراق ديالهم كيبدلوا الخدمه. هاد الناس هادو اللي كيبدلوا الخدمه راه كتعرضوا الحاله ديالكم انهم يقدروا يحيدوا لكم الوراق. علاش؟ لان داك لونغاجمون، داك التعهد ديال الباترون اللي قال بان هاد السيد هذا مثلا في الفلاحه اولا في الجزاره اولا في البني، قال بان هاد السيد هذا ملي غادي يهز الوراق غادي يخدم عندي، فالعام الاولى خصكم تخدموها عنده، ماشي تمشيو تخدموه في شي جهه اخرى. الا درتي كونطرا في البني، بري كونطراتو في البني خصك تكمل في البني. الا درتي بري كونطراتو في الفلاحه كمل في الفلاحه. الا درتي بري كونطراتو في الجزاره كمل في الجزاره. بري كونطراتو في فابريكا كمل في فابريكا. المهم بي سي. ما ديرش كونطراتو في وتمشي تخدم في بي، اولا دير كونطراتو في مثلا في البني وتمشي تخدم في الفلاحه. هذه راها ما كايناش. خاصك تخدم على الاقل، كيقول غوبيرنو كيقول على الاقل تخدم 6 شهور الاولى، 6 شهور ديال السيغورو سوسيال، ديال السيغوريداد سوسيال، ديال الكوتيزاسيون ديال السيغوريداد سوسيال، ديال الطا. 6 شهور ديال الطا من الاحسن تدخلها في البري كونطراتو اللي هزيتي بها الوراق. ومن بعد 6 شهور ما تبدلش غير هكذاك، لا ما تبدلش غير هكذاك، يعني ماشي تشدو تبدل غير هكاك، لا. علاش؟ لان
يقدر ملي غادي يدفع الرينوفاسيون الغوفرنون على حساب هذاك الشخص، يعني هذاك الشخص اللي غادي يتخيط لك الدوسي يقدر يعطيك المقبول مزيان، يعني متفهم يقدر يعطيك المقبول، ولكن غادي تقدر تطيح مع شي واحد اخر غادي يلقى بانك نتايا في الاول يعني طلبتي الاوراق باش تخدم في الفلاحه، ولكن دابا هنايا خدام في البني، اذا عارضتي، اذا نتايا كتسمى بانك عارضتي داك البري كونطراتو اللي كنتي داير في الاول، فكيعطيك المرفوض. راه ما تفهم والو، راه القانون ديال اسبانيا راه ما تفهم فيه والو. علاش ما تفهم فيه والو؟ لاننا حتى حنايا كنبقاو غير كنشدو كنخلطو، يعني خلط هنا دير هنا دير لهيه دير لهيه، لا وما كاينين قوانين ستريكت، يعني قوانين مؤكده. اذا من الاحسن الانسان قبل ما يدير شي حاجه فخصو يفهم شنو كيدير. اذا هنايا ملي كتهزوا البري كونطراتو بالنسبه للناس، انا كنهضر بالنسبه للناس اللي هزوا العام الاولى، بالنسبه للناس اللي هزوا العام الاولى هزيتي درتي بري كونطراتو في الفلاحه وخدم، الا بغيتي تخدم عام في الفلاحه خدم مزيان، ولكن على الاقل مينيموم 6 شهور. ومني الا بغيتي تبدل من مور 6 شهور سير عند الغوبرنو ديالك، سير عند الغوبرنو قول ليه واش عندي ديريتشو اتراباخار، يعني واش عندي حق نخدم في واحد الدومين اخر، يعني واش عندي حق نبدل الخدمه. الا قال لك لا كمل في الفلاحه، ما تزيدش معاه الضد، قال لك لا كمل في الفلاحه ديالك حتى تهز عامين ديالك، قال لك اييه، فهو كيدير لك الموديفيكاسيون بطبيعه الحال. كيديروا الموديفيكاسيون عندهم تماك بان هذا السيد هذا راه غادي يبدل الخدمه ديالو. علاش؟ باش نتايا ملي كتجي كدير رينوفاسيون العام الثانيه فكيكون في الدوسي ديالك كاين عندهم تماك بانك نتايا طلبتي، يعني قمت بطلب انك تغير الخدمه ديالك. باش نكونوا واضحين، اذا على الاقل 6 شهور خصكم تدخلوها، 6 شهور ديال السيغورو سوسيال، 6 شهور ديال السيغورو سوسيال خصكم تكونوا دخلتوها في بري كونطراتو اللي هزيتو عليها الاوراق. من بعد 6 شهور فسيروا للغوبيرنو وسولوه وقولوا ليه واش عندنا حق نبدلو او لا ما نبدلوش، وهو بطبيعه الحال اللي غادي يقول لكم شنو خصكم ديروا. بالنسبه للناس بطبيعه الحال اللي كيهزوا هادو بالنسبه للناس اللي كاينين في اسبانيا، اما الناس اللي كاينين على برا في اسبانيا يعني كيقول بانني انا عندي الاوراق نقدر نمشي لاي دوله كاين الاتحاد الاوروبي نخدم تماك حارق بطبيعه الحال ونخلص السيغورو ديالي في اسبانيا ومن بعد ندير رينوفاسيون. خصكم تعرفوا واحد القضيه، ان في اسبانيا يعني تراخيطه الريزيدنسيا ديال عام او لا ديال عامين او لا ديال 3 سنين او لا ديال 4 سنين او لا ديال 5 سنين كما بغات تكون. فالريزيدنسيا القانون الاسباني شنو كيقول؟ ضروري خصك تدخل عليها 6 شهور ديال السيغورو، يعني 6 شهور ديال السيغوريداد سوسيال ديال الطا في السيغوريداد سوسيال خصها تدخل. الا ما دخلتش، يعني الا ما دخلتيش 6 شهور، الا ما كوتيزيتيش 6 شهور ديال السيغوريداد سوسيال في التراخيطه ديالك كيحيدوها لك، يعني ملي غادي دير رينوفاسيون يقدروا يردوا لك الرفض. مثلا خدمتي العام الاولى، منين غادي تجي تبدل العام الاولى، انا كنقول لكم العام الاولى من الاحسن خدموها كامله، يعني العام الاولى ملي غادي تجيو ديروا الرينوفاسيون العام الثانيه فمن الاحسن خدموها العام كامله، ومنين تجي تبدل دير الطا ديالك ويكونوا عندك النومينات ديالك وكون خدام على راسك، يعني هذه ما فيها تخرشيش. ملي غادي دير الرينوفاسيون العام الثانيه غادي يعطيك تيمبورال دو سانيوس. هاد تيمبورال دو سانيوس يعني عندك العام الاولى والعام الثانيه فيها عامين، يعني هنا عندك 3 سنين. عندك 3 سنين خصك تكون خدمتي 6 شهور في الاولى، وهاد العامين هذه خصك تكون خدمتي فيها 12 شهر، يعني 6 شهور في كل عام. يعني هاد 3 سنين هذا خصك تكون خدمتي فيهم عام و 6 شهور. الا بغيتي دير رينوفاسيون باش يعطيوك تيمبورال ديال دو سانيوس لمره اخرى. اذا هنا فين الغوبيرنو كاينين الناس اللي كيعطيوهم بيرمانينتي دغيا، وكاينين الناس اللي كيتعطلوا عاد باش كياخذوا بيرمانينتي. علاش؟ لانك الا خدمتي هنايا عام وهنا عام وهنا عامين، يعني هنا عام وهذيك العامين تيمبورال ديال العامين المره الثانيه خدمتي فيها عامين، فكتكون عندك 3 سنين، يعني كتكون عندك 3 سنين ديال السيغوريداد سوسيال. هاد 3 سنين السيغوريداد سوسيال هي اللي كتجيب لك بيرمانينتي في الرينوفاسيون الثالثه، كتجيب لك بيرمانينتي. علاش؟ لانك دخلتي الكوتيزاسيون مزيان. اما الناس اللي كيجيو كيبدلوا دائما كيبدل غير 6 شهور 6 شهور حتى هما كيمشيو معاك غير بالمهل، حتى هما لا زرب على صلاح. داكشي اللي جبتي ليهم كيمشيو معاك يعني على حساب الرينوفاسيون اللي عندك. جبتي 6 شهور كيعطيوك العامين الثانيه، جبتي عام كيعطيوك العامين عاوتاني الثالثه. اما الا جبتي لهم 3 سنين فكيعطيوك بيرمانينتي دغيا. علاش؟ لان كيقولوا بان هذا السيد هذا خدام
وعنده الكوتيزاسيون ديالو. ومن الاحسن ملي كتكون عندكم كونطراتو فيخو، يعني من الاحسن ملي كتكون عندكم كونطراتو فيخو فعلى حساب على حساب كل غوبيرنو بطبيعه الحال فكيسرع داك البيرماننتي. يعني بيرماننتي دغيا كتحصلوا عليها، كتحصلوا ماشي في المره الاولى ولكن كتحصلوا عليها في المره الثالثه. يعني كدير بريمير رينوفاسيون، سيكوندار رينوفاسيون، تيرسيرا رينوفاسيون اللي عنده الكوتيزاسيون ديالو مزيان والسيغورو ديالو مزيان فالغوبيرنو بطبيعه الحال كيعطيه بيرماننتي دغيا. هنايا على حساب بيرماننتي هنا دابا تبدلات في اسبانيا. كانت بيرماننتي كاين اللي كيعطيها، كاين الغوبيرنو اللي كيعطيها، ولكن كاينين عاوتاني شي بلايص شي غوبيرنو ما كيعطيها. شنو كيعطي لارغا دوراسيون. اشنا هي لارغا دوراسيون؟ هي اقامه بعيده المدى، يعني طويله المدى. ولكن طويله المدى شنو كتبغي تقول؟ كتبغي تقول باننا قادرين نحيدوها لك فوقاش ما بغينا. بعيده المدى ولكن بعيده المدى فيها الشروط ديالها شنو هي؟ وهي تكون انك تكون خدام وعندك الكوتيزاسيون ديالك مزيانه وعندك النومينات ديالك مزيانه. اما الا جيتي بدلتي الاوراق ديالك غير كما قلنا حنايا غير بالايوده او لا ما خدامش او لا النومينات طايحين، فاحتمال انهم يقدروا يحيدوا لك الاوراق. يعني يقدروا ملي غادي دير رينوفاسيون مره اخرى فهما كيحيدوا الاوراق. علاش؟ لان كيقول لك بانك ما عندكش مداخل سوفيسينتي، ما عندكش مداخل باش كتعيش سوفيسينتي. اوكي خليوك نتايا كتطلع وكتهبط ما بين المحاميين وهذه. علاش؟ لانك بصح ما عندكش، ما خدامش، ما عندكش نومينات. واسبانيا كتعطيك الاوراق كما قلت لكم باش تخدم وباش تحرك الاقتصاد ديالها، فما كتعطيكش الاوراق باش في الاخر عاوتاني تصرف عليك مساعدات. هادشي هذا راه ما كاينش. اذا هنايا من الاحسن بالنسبه للناس اللي خداو المره الاولى عام فخدموا على الوريقات ديالكم، خدموا عليهم مزيان ودخلوا السيغورو. ومنين يعطوكم عاوتاني منين دير رينوفاسيون وتهزوا على العام الثانيه فخدموا عليها عاوتاني، خدموا مزيان ودخلوا على الاقل في ذاك العامين دخلوا 12 شهر ديال السيغورو. كما قلت لكم كل عام خصو 6 شهور ديال السيغورو. راه الا ما دخلتوش هاد 6 شهور ديال السيغورو راه في اي لحظه منين غادي تجيو ديروا الرينوفاسيون ديالكم مره اخرى فاسبانيا غادي تحيد لكم الاوراق. الدينيغادو غادي تعطيك الدينيغادو واخا نتايا ما عرفت شحال من عام ونتايا مريقل تماك في اسبانيا، في الاخر كتعطيك الدينيغادو. علاش؟ لانها كتحاسب معاك وكتقول لك بان كل عام خصك تدخل ليا فيه 6 شهور ديال الخدمه. هذا قانون 6 شهور ديال الخدمه. اذا نتمنى بان الفكره تكون وصلت ان شاء الله الرحمن الرحيم، وبان الناس اللي هزوا الوريقات ديالهم ديال العام يعني ما يتسرعوش وما يضمنوش بان عندهم الاوراق دائما. لا، كما قلت لكم كاينين شروط اللي خصكم ديروها وخصكم تحرصوا عليها قبل ما يحيدوا لكم داك الاوراق. وخدموا على السيغورو سوسيال ديالكم ودخلوا الكوتيزاسيون ديالكم وتكون عندكم نومينات مزيانه. ودائما منين تجيو تبدلوا الاوراق دائما تكون عندكم كونطراتو دي تراباخو وتكونوا الطا في السيغوريداد سوسيال. اذا نتمنى من الله سبحانه وتعالى ان الفكره تكون وصلت ان شاء الله الرحمن الرحيم. ولا زرب على صلاح منين تاخذوا بيرماننتي او لا منين غادي تكونوا دخلتوا السيغورو ديالكم مزيان وانتقلتوا من داك المرحله ديال التيمبورال بيرماننتي او لارغا دوراسيون، داك الساعه فكروا واش غادي تخرجوا اسبانيا ولا ما غاديش تخرجوا اسبانيا. ولكن ملي كتكون عندكم تيمبورال فاش الدولار حسن ما غادي يحيدوا لكم داك الوريقات. ونتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم الفكره تكون انها وصلت. والسلام عليكم في حلقه اخرى باذن الله.